السلام عليكم، صباح الخير اخواني الفلاحين، معكم زمال حسام من محيط قرقيت الصفيحة، بلدية بابار الصحراء النمامشة، لشركة كوسيدار في هذا ال pivot اللي مدايرينو maïs مستورة. كما راكم تشوفوا، كل pivot يتربع على مساحة 40 هكتار. ظهور بعض أعراض تآكل كما راكم تشوفوا، اللي شكوا كانت عندهم شك في انه الجراد، ولكن هنا باش نعرفوا لا les dégâts تاع الجراد، اي الاضرار تاعو ما يجيوش في الوسط كيما هكا. هذه la chenille défoliatrice، يعني بعض الديدان التي تاكل الجزء الخضري اللي تنشط في الليل، ليليه. لهذا لانه المعالجة تاعها تتم في الليل وما تظهرش في النهار. دركا ما تلقاهاش، تخرج من المغرب، à partir من المغرب. انا كما تشوفوا اعراض نقص الحديد، هذا ال maïs grain، الذرة الحب كما راكم تشوفوا. قلنا هذ les dégâts ما همش تاع الجراد، هذ les dégâts تاع la chenille défoliatrice، c'est des noctuelles، يعني تنشط، ديدان ليلية تنشط في الليل. ظهرت هنا في شركة كونسيدار، ولكن ils ont confondu، يعني خلطوا ما بين الجراد والاخر. كما راكم تشوفوا ما كانش الجراد. السقي بالرش المحوري بال pivot. هذه هي، ونحييكم والسلام عليكم.